بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نبدأ محاضرة مع Medical Biology Introduction to Influenza Virus. أول مرة ناخذ المواصفات العامة للإنفلونزا فيروس. Characteristics of Influenza viruses. أول شيء هو يكون envelope، يحوي على envelope single strand، strand مالته single RNA virus يكون negative strand. Genome is divided into 8 segments, each contain 1 or 2 genes. إذن هاي المواصفات اللي خلت الفيروس الإنفلونزا فيروس عنده هواي تغيير بجيناته. الجينوم مالته يكون 8 segments يحوي على طبعا. RNA is replicated in cell nucleus. عادة ال RNA الإنفلونزا هو الإنفلونزا فيروس الريبليكيشن مالته داخل النيوكليوس مال السيتوبلازم يكون هيليكال، هل يسمونه نيوكليك أسيد، لأنه السايمتري مالته هيليكال contains transcriptase. Enveloped forms as a virus but from cell membrane. أكيد عن طريق البادنج، ليش؟ مو عن طريق لايسيس أنتريديز يتحرر من الخلية، عن طريق التبرع. ليش؟ لأنه هو enveloped virus. Attached ciliated epithelial cells. إذن هو يرتبط بالepithelial cell تكون ciliated مهدبة وبالrespiratory tract. نعرف influenza virus يصيب الجهاز التنفسي. causes crucial health problems. أكيد يسوي أمراض مش خطيرة. الصفة المميزة بالإنفلونزا فيروس اللي هي الابيديميك and pandemic. كنا أكيد سامعين بالإنفلونزا الوبائية خاصة اللي تحدث بالشتاء، إنفلونزا الطيور، إنفلونزا الخنازير، أكيد كنا سامعين بيها، إضافة للإنفلونزا العادية اللي تحدث فصل الشتاء. Structures of the influenza virus. هذا التركيب مال الفيروس اللي هو يحتوي على الان سبايك اللي هسه راح نجي ندرسها، اللي هي سيرفس جلايكوبروتينز اللي هي اختصار للنيورو امينيديز. نشوف هذا اللي الراس مالتها يكون مدور، والاتش سبايك اللي الراس مالتها يكون مثل راس مدبب، يعني مثل مثلث، وهنا يكون مثل راس الدمبوس. الراس مالته المدور هو النيورو امينيديز، والرأس المدبب يكون هو السيرفس جلايكوبروتين هو الهيم اجلوتينين. فهو هذا تركيب الانفلونزا فيروس. التو سيرفس جلايكوبروتين هو الهيم اجلوتينين والنيورو امينيديز. الهيم اجلوتينين وظيفته انه يرتبط بالريسبتر، اذا هو مسؤول عن عمليه الاتاتشمنت. ليش؟ لأن يرتبط binds to sialic acid on host cell surface، يرتبط بالسياليك أسيد على خلية الهوست. النيورو أمينيديز راح يكمل لبداية الأجلوتينين. راح يسوي كليز، عبارة عن إنزيم يسوي كليز يقطع السياليك أسيد اللي يرتبط بالأجلوتينين. عندنا ظاهرتين اللي هي الأنتيجينيك دريفت والأنتيجينيك شيفت خاصة بالإنفلونزا فيروس. راح يقسم لي changes إلى major and minor changes in viral surface glycoprotein. هسه عرفنا من هي surface glycoprotein، I mean heme agglutinin and neuroamidase. نشوف هذا الرسم، نلاحظ الفرق بين الانتيجينيك شيفت والانتيجينيك دريفت. الانتيجينيك شيفت راح يصير بين الهيومن والانيمال، نمبر 1. نمبر 2 الكوز مالته راح يصير genetically assortment. يصير genetically assortment هذا إعادة تشكيل الجينات، بمعنى حيصير عندي major antigenic changes، فينتج عندي كأنه فيروس كلش يختلف عن الفيروس الأصلي، لأن التغير بالأنتيجينات حيكون كلش كبير. بالنسبة للأنتيجينيك دريفت just in human، يعني نلاحظ هنا حسب الرسم ماكو human وأنيمال، فقط بالهيومن. أوكي، السبب مال التغير يكون point mutation of heme agglutinin and neuroamidase genes. إذا سببه طفرة نقطية، بمعنى هنا التغيير هنا ما راح يكون كلش كبير. النوع الأول أكيد حيكون بالتايب A
انفلونزا فيروس، والنوع الثاني حيكون بالتايب B، لأن التايب A ممكن يصيب الانيمال والهيومن، بينما النوع الثاني يصيب فقط الهيومن. فالنوع الأول حيكون أكيد مسؤول عن البانديميك انفلونزا، والنوع الثاني مسؤول عن الابيديميك. الانفلونزا فيروس ستريس نمبر 1 انفلونزا A. الانفلونزا A هي مسؤولة عن البانديميك. infecting human, pigs, chickens, cells, horses, whales and birds. إذا ممكن تصيب الهيومن وتصيب عدة أنواع من الحيوانات. diverse group of substrains. إذا هتكون متنوعة من السبسترين، عندها 15 different heme molecules و9 different neuraminidase molecules. can mutate through antigenic shift. إذا ممكن أن تتغير عن طريق الانتيجينيك shift in cells that are infected with 2 or more substrates responsible for all pandemics. وضحنا تكون مسؤولة عن كل أنواع البانديميك. الانفلونزا B infect just human. Little diversity, only one form of heme agglutinin and neuraminidase can mutate through antigenic drift only. إن بالانتيجينيك drift يكون minor antigenic changes. بالنسبة للإنفلونزا C not important human pathogen، مو مهمة للهيومن، أكثر شيء تصيب الحيوانات. هسه نجي نشرح على الابيديميك and pandemic. influenza pandemic all caused by influenza type A. كنا مسؤولة عن كل البانديميكس. The major pandemic occurred في 1918 during worldwide الحرب العالمية الأولى اللي يسميها الاسبانيش فلو. الاسبانيش فلو أشهر مثال على البانديميك influenza caused by type A influenza. الانفلونزا epidemic smaller than pandemic. بالنسبة للابيديميك تكون أقل انتشارها من البانديميك. occurs regularly عادة تحدث بشكل منتظم. 1994 flu typical epidemic في اليونايتد ستيتس. بالنسبة للسبانيش فلو 1918 اشتهرت. الابيديميك 1994 اللي هي in the United States. Evidence of influenza virus that spread on a worldwide scale, affecting many people. In contrast to regular seasonal influenza epidemic, pandemic occurs less frequently. With the 1918 was the most serious pandemic in recent history. Pandemic can cause high levels of mortality. Spanish flu was responsible for death for 50 إلى 100 million people worldwide. Most recent. آسيا فلو 1957 هوستن فلو 1968 سوين فلو من 2009 إلى 2010 وأكر when a new strain of influenza virus changed in a way that allows it to be transmitted to humans from animals, especially pigs, chickens, and ducks. هسه خلصنا ما يتعلق بالإنفلونزا فيروس. نكمل ونشرح عن الكانسر. Tumor is a general term used to describe the uncontrollable growth of the virus. Tumor can be إذا كله نقدر إنه نشرح التيومر اللي هو uncontrollable growth of the cells. قد تكون benign وقد تكون malignant يعني cancers. And oncogenic is a gene that when mutated or expressed at high level helps turn a normal cell into cancer cell. إذا الأنكوجين هو جين يعني فعلا هو موجود بالجسم لكن لما يتغير أو يتعرض إلى طفرة أو يصير الإكسبريشن بمستوى عالي ممكن أن يحول النورمال سيل إلى كانسر سيل. بمعنى من يصير له activation إذا activated oncogene transform normal cell to cancer cell. بمعنى الأنكوجين قد يكون موجود بالجسم ما يسوي كانسر إلا إذا تعرض إلى activation. مواصفات الخلية بتتحول من normal إلى cancer. increase in growth, loss of contact inhibition دائما التيومرات بتكون solid, tumor specific transplant and T antigen. Proto-oncogene
is a normal gene that can become an oncogene. إذا البروتو oncogene هو عبارة عن جين نورمال طبيعي ممكن أن يتحول إلى oncogene وبالتالي يصير له activation ممكن يسبب الكانسر. And the proto-oncogene code for proteins that help to regulate cell growth and differentiation. ينظم الجروث على الخلية و differentiation. This foreign gene can be carried into cell by virus and cause the host cell to take new properties. تسبب إلى تغير بمواصفات الخلية. Virus induced tumor. لاحظوا هاي الصورة إنه virus من infected cell راح يصير لها uncontrollable growth تؤدي إلى تكوين التيومرات. Virus infect cell. Virus nucleic acid as DNA integrate into cellular genome. Virus cause changes in cellular gene expression, uncontrollable cell multiplication and tumor formation. اللي هو مبين هذه الصورة. علاقة الفيروسات بالكانسر. الأنكوجينيك فيروس approximately 10% من أنواع الكانسرز are virus induced. إذا 10% من أنواع الفيروسات اللي على مستوى العالم هي مسببة عن طريق الفيروسات. فالأنكوجينيك فيروس I mean viral genes that cause cancers in infected cells. The provirus viral gene genetic material integrate into host cell DNA and replicate with the cell chromosome. Some viruses may incorporate host genes which can cause cancer under certain conditions. Example, retrovirus. Example على الفيروس اللي ممكن تسبب cancers. Oncogenic viruses may be DNA or RNA. I mean DNA or RNA oncogenic viruses الفيروسات اللي تسوي induce لتكوين tumors or viruses. Number one هو adenoviridine. أقول viridine I mean the same virus viridine family adenoviridine herpes viridine. Example الأبشتين بار فيروس البابوفيريدي البابيلوما فيروس الهيبابنافيريدي هي الهيباتيتس بي فيروس. Okay. هاي 4 examples of DNA oncogenic virus. أكيد هناك أنواع أخرى بس حنكتفينا بهاي ال4 examples. ال RNA oncogenic viruses examples مالتها retroviridine اللي هي human T cell leukemia 1 and 2. The viral RNA is transcribed to DNA which can integrate into host cell DNA. RNA virus يمكن تسبب لي breast cancer. وهذا كل ما يتعلق بالأنكوجينيك فيروس اللي قد تكون DNA أو RNA اللي ممكن اللي تسبب لي الكانسر اللي هي الأنكوجينيك فيروسز. نرجع لبداية المحاضرة ونشوف إنه الإنفلونزا فيروس الملاحظة كلش صغيرة إنه بالبداية هنقسم أنواع الأبيديميولوجي اللي هي أما تكون endemic أو pandemic أو epidemic. الإنديميك بمعنى الأمراض المستوطنة موجودة على طول السنة بكميات محدودة قليلة، بينما الأبيديميك موجودة بكميات يعني مو وبائية محدودة بس يعني هي كثيرة لكن محدودة بمناطق معينة مو على مستوى العالم. ممكن يكون seasonal يعني بشكل فصلي، بينما البانديميك على مستوى العالم وبأعداد كلش كثيرة. فإذا هناك 3 ماركرات للأبيديميولوجي من بداية المفروض نوضحها على مود نفتهم الأبيديميولوجي مال الإنفلونزا فيروس. إذا endemic وأبيديميك وبانديميك. نلاحظ إنه الإنفلونزا مثلا تايب A تكون بانديميك، والإنفلونزا تايب B دائما تكون ابيديميك، يعني دائما السيزونال انفلونزا تكون تايب B، بينما البانديميك انفلونزا مثل انفلونزا الطيور انفلونزا الخنازير اكيد شو حتكون تايب A انفلونزا. فاللي عنده اي سؤال عن الانفلونزا فيروس عن الانكوجينيك فيروسز اللي علاقته بالكانسرز في هذه المحاضرة ممكن انه يسأل عن جينات الانفلونزا فيروس
أتصور شرحناها وكلش واضحة. شكرا للاستماع.